السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتابع التمارين ديال الطاقة أو التفاعلات النووية. إذا وصلنا للتمرين 6. هذا التمرين 5 بغيت نقول درناه في التمرين 5 درنا مقارنة بين الطاقة الناتجة إثر الاندماج والانشطار. كنا درنا المقارنة ديالهم. دابا غندوزو للتمرين 6. ديما كنذكر التمرين راه كتلقاوه، يعني المعطيات ديال التمارين راه كتلقاوه في الكومونتير ديال الفيديو. اولا معادلة التفاعل، عطينا واحد المعادلة ديال التفاعل. الكوبالت 60 27 CO كوبالت. الكوبالت كيعطينا NE هنايا 60 28 زائد بيتا، هذه بيتا موان، لأن قالوا لنا هذا كيعطي يعني في التفتت ديالو ولا في التحول النووي ديالو كيعطينا بيتا إشعاع بيتا موان. هذا هو التفاعل اللي مطلوب منا. غادي هنا غادي نفسروا الميكانيزم ديال هاد البيتا بلس كيفاش تكون عندنا. انطلاقا من هنا اشنو وقع؟ هاد البيتا بلس هاد ديال الالكترون البيتا موان، هاد او موان زان منين جا؟ من الاصل ديالاش. لاحظوا هذا حيت كاين موان، دونك خصنا شي حاجه فيها واحد باش يكون هنا صفر. واش غادي يبقى؟ هو بروتون. دونك البروتون منين جا؟ الا كان واحد صفر هو النيوترون. دونك الاصل ديال هاد بيتا موان هو واحد النيوترون داخل النواة. لاحظوا ما تغيراتش. شكون اللي تغير؟ 27 28، يعني عدد البروتونات. إذن اش وقع؟ واحد النيوترون داخل النواة تحول إلى بروتون، نيوترون تحول إلى بروتون، نيوترون تحول إلى بروتون. إذن المجموع هنا غادي يبقى 60، ولكن هنا لا، كانت 27 بروتون رجعت 28، تزاد هذا. والنيوترون هنا في الداخل هذه شنو هاد 60 هما لي بروتون، عدد البروتونات زد، و ان عدد النيوترونات. اش وقع؟ واحد النيوترون من هنا تحول لاش؟ البروتون، يعني المجموع غادي يبقى هو 60 60. ولكن هنا هاد النيوترون اللي تحول تحول البروتون، دونك غتبان شحنه موجبه. ها هي فين زاد 28 هنا 27. اذن هذا هو التفسير ديال ظهور هاد البيتا موان. دونك النواة واحد النيوترون منها تحول البروتون، اذن العدد الكتلي ما تغيرش، ولكن هذاك النيوترون اللي تحول البروتون حدث شحنه موجبه اللي هي ان بروتون تزاد هنايا. اذن وهنا القذيفه ديال الالكترون موان. واضح؟ دونك هذا هو التفسير اللي مطلوب في السؤال. هذا راه قلت التمرين 6، تمرين رقم 6. دونك هذا هو السؤال الأول. النشاط الإشعاعي بيتا موان هو استحالة نووية، ترانسفورماسيون نووية، حيث تحول داخل النواة نيوترون إلى بروتون. هذه الجملة اللي بغينا نقولها. استحالة نووية سي اون ميوتاسيون ديال واحد البروتون تحول لاش؟ ديال واحد النيوترون تحول البروتون و الكترون. داكور؟ حساب الطاقة. حساب الطاقة النووية طلبوا منا حساب الطاقة، طاقة الربط. متفقين؟
ثانيا حساب طاقة الربط. الوغ طاقة الربط غادي نحسبوها من هنا انطلاقا من هاد العمليات اللي عندنا هنايا. الوغ عندنا دلتا ام طاقة الربط، غادي بعدا نحسبو الفرق الكتلي. دلتا ام شنو هو هنا؟ هو هذا ياك ديال 27 طاقة الربط داخل هاد النواة هادي، كاين فيها 27 بروتون ام بي زائد 27 60 ناقص 27 ام ان نوترون، فوالا، ناقص الكتلة ديال هذا كامل ام كوبالت سي او ناقص سي او 60 27. فوالا كتلة ميكسكوز je vais prendre ici la place moins M CO 60 27. دونك هاد الكتلة موان هذا هو الفرق الكتلي. إلا بغينا نحسبوه هنايا غادي يعطينا 0.56 3 U unité de masse atomique. بغينا نرجعوها الميف دلتا ام هي 0.56 33 5633 U في، إلا بغينا نرجعوها لميغا إلكترون فولت غنضربوها في 931.5 اش فاصلة 5 اشنو غادي نحطوها هي كتعطينا هي 524.47 ميغا إلكترون فولت دلتا ام على سي كاري. واضح؟ واش متفقين؟ بحال قلنا اون يونيتي دو ماس اتوميك هي 9 31.5 ميغا إلكترون فولت ديفيزي بار سي كاري. هذه هي الوحدة، هذه كتعطيكم فسميتو في المعطيات. حاولوا تحفظوا بعض العلاقات. إذا بالنسبة لنا هاد هكذا مازال حنا ما جاوبناش على السؤال ديالنا. حنا بغينا دلتا او. الوغ الدلتا او ديالنا حنايا هي هاد 524. هي في الحقيقة شنو هي الدلتا او؟ باش نكتبوها تبان هي دلتا ام سي كاري علاقات اينشتاين. دونك دلتا او دلتا ام هي 524 ميغا إلكترون فولت بار سي كاري هذه، ولكن فوا سي كاري. لاحظوا غادي نحيدو السي كاري غتبقى لنا دلتا او كتساوي 524.47 ميغا إلكترون فولت. Et on s'arrête à ce niveau-là. Voilà. هذه الطاقة الطاقة الناتجة، أو هاد اللي قلبنا ماشي الطاقة الناتجة، هذه الله يجازيكم بخير، هذه طاقة التفاعل النووي. طاقة التفاعل النووي. دونك حنا الطاقة الناتجة هي اللي غادي نحسبو. دونك حنا اللي بغينا هنا في السؤال اش مطلوب منا؟ طاقة الربط. إذن هذه إنرجي de liaison, si vous voulez. Donc ici c'est l'énergie de liaison ديالنا حنا. D'accord? Donc on passe à autre chose. Donc هذه طاقة الربط حنا حسبناها، حسبنا الفرق الكتالي ثم حسبنا طاقة الربط.
ثالثا الطاقة، حساب الطاقة الناتجة عن تفتت ماذا؟ 1 غرام من الكوبالت. 1 غرام من الكوبالت. ألوغ أولا غادي نحسبو حساب الطاقة الناتجة. أولا غادي نحسب طاقة التفاعل، هي الأولى. دائما طاقة التفاعل والطاقة الناتجة عندهم علاقة واحد، قيمة مطلقة. إذا حنا غادي نحسب هاد الطاقة هي اللي كنسموها الدلتا أو. داكور، هاد الدلتا أو هي الدلتا ام سي كاري. واضح؟ بالنسبة لنا هاد الدلتا أو شنو هي؟ الدلتا ام سي كاري شنو هو التفاعل عندنا؟ دونك هادو ناقص هادو، سي صا؟ دونك سي لا ماس ديال النيكل، داكور، موان ولا بلوس لا ماس ديال ليليكترون موان لا ماس ديال الكوبالت، متفقين؟ فوا سي كاري. واضح؟ دونك هذا الحساب راه عندكم في المعطيات. دونك كتعطيني ناقص 0.00301. داكور، هادي إلا بغيت ناخدها فوا 9، هادي إلا جيت نشوف هادي أوميغ ميغا إلكترون فولت، وغادي نضربوها فاش؟ غادي نضربوها في سي كاري. داكوغ، هادي إلا بغينا نرجعوها للميغ غادي نضربوها في 9 كيما قلنا 9. هادي اونيتي دو ماس اتوميك، هاد لا ديفيرونس اللي حسبت انا اونيتي دو ماس اتوميك، ولكن لونيتي دو ماس اتوميك غادي نرجعوها للميغا الكترون فولت. يعني فاش غنضربوها؟ غنضربوها في 931.5 ميغا الكترون فولت سور سي كاري فوا سي كاري ديال اللي عندنا هنا. دونك غادي نختازلو، غتبقى لنا هاد الضرب هذا غادي يعطينا ناقص 804 ميغا الكترون فولت. سا سي دلتا او. سا الطاقة هذه اللي حسبتها أنا طاقة التفاعل. إذا كيو الطاقة التي يحررها ولا تحررها نواة واحدة ولا نوية واحدة من كوبالت. هاد كيو اشنو هي؟ هاد كيو كتساوي القيمة المطلقة للدلتا او وكتساوي ناقص الدلتا او. الله يرضي عليكم. يعني الطاقة المحررة ولا الطاقة الناتجة، داكور، هي المقابل ديال هذا، يعني القيمة المطلقة. دونك إلا جينا نحسبوها غادي نلقاوها هي مباشرة. بون جي با سوسي. متفقين؟ غادي نجي لهنا كيو كتساوي مقابل ديال هذه هي 2.804 ميغا الكترون فولت. سي كلير؟ هذه اشنو هي؟ الطاقة الناتجة فاش؟ نوية واحدة، ان سول نوكليد، ولا نقولوا نواة واحدة. حنا ما عندناش، حنا عندنا غرام شحال فيه من نواة. هذا غرام غادي نشوفوه.
غرام، 1 غرام غادي تكون فيه واحد ان نويده ولا نويه، ياك؟ وهاد ان شنو هي؟ هي الكتله. هاد الغرام ام 1 غرام هي الكتله على الكتله الموليه ديال اش؟ ديال الكوبالت، الكتله الموليه ديال السيو ديال الكوبالت. هذه هي الكتله ديال سميتو في ثابتات افوكادو. الكتله الموليه هو عدد المولات، وعدد المولات مضروب في ان هو عدد الدقائق او عدد النواه، عدد النواه ولا النويات ديال اللي عندنا في ديال الكوبالت اللي عندنا في واحد الكتله ان. دونك الا درنا التطبيق هذه راه تعطينا هذا الشكل. حنا اش عندنا هذه الطاقه خاصه نوايه وحده، هاد كيو طاقه ديال نوايه واحده، ياك؟ ولا نواة واحده. حنا اش بغينا واحد كيو فتحه بالنسبه ل ان نواه. دونك القاعده ثلاثيه، 1 في هذه كيساوي 1 في هذه، دونك كيو فتحه كتساوي ان في كيو، كتساوي ان هي ام على ام في ان افوكادرو، ياك؟ في كيو. دونك الى وصلتو لهنا غنديرو التطبيق عددي، داكور؟ متفقين؟ إذا ردوا البال، إلا كانت عندكم واحد الكتلة ديال شي عينة كتفاعل ديك الكتلة ام، تكون غرام ولا اللي بغات، كتلة ام راه كيكونوا فيها عدد الدقائق ولا النوايا ان، عدد ان، داكور؟ لي نويو. هاد ان شنو هي؟ الكتلة على الكتلة المولية هي عدد المولات، الكتلة على الكتلة المولية هي عدد المولات ديال داك العنصر اللي خدينا، وكنعرفوا مول وحده فيها ان دقيقه، يعني 1 مول فيه هذا العدد دافوكادرو 6.23 10 أس 3 جزيء. شحال كثير، عدد كبير، مول موان 1، داكور؟ دونك هذا العدد اللي في اون مول حنا ما عندناش اون مول، عندنا ان على ان. دونك الا درنا ام على ام غادي يخرج عندنا واحد العدد، هذا هو ثابتات افوكادرو ان ا. دونك هذا في هذا غادي يعطينا هذاك العدد اللي بغينا، ها هو هذا في هذا ام في ان ا، داكور؟ الوغ اون فوا سوسي اي في، عندنا كيو هذه خاصه الطاقه اللي كيحررها نوي واحد، نواه واحده. حنا ما عندناش نواه واحده، عندنا ان، اذا غنضربوا هاد كيو في ان وكتعطينا لك العدد. تطبيق عددي بون سي سامبل، اون فوا سوسي دي كيو فتحه كتساوي الوغ عدد افوكادرو 6.6.2 في 10 أس 23، هذه ثابتات افوكادرو ان ا. ام هو 1 غرام، الكتله الموليه ديال الكوبالت هي 59.5 هذه، و كيو هي هذه اللي حسبتو، صافي؟ سي كلير؟ هذه الا حسبنا هذه غتخرج لنا بالميف، وميف الا كملنا هذا التطبيق هذا ها غادي يعطينا بالميف، غادي غتخرج اون ميغا الكترون فولت. ولكن الا بغيناها بالجول اش غادي نزيدو؟ غادي نزيدو هنا في، لاحظوا غادي نكتبو هاد كيو فتحه كتساوي 6.0 جوج في 10 أس 23 في 1 غرام، مبقاش غرام، وواحد راه خصنا نرجعو للكيلوغرام، داكور؟ ما عليناش، هنا 1 وهنا 59.5 في 2 وهذه غادي نحولوها لميل. لقاش هذه بالغرام غرام، كون كان كيلوغرام غادي نحولوها هذه
دونك مادام هذه غرام وغرام نحتفظوا بهم. هنا فوا بغيناها بالجول كنعرفوا 1 ميجا الكترون فولت. 1 ميجا الكترون فولت هو 1.62 في 10 أس ناقص 13. دونك هادشي غادي يخرج باش بالجول. جول كيساوي 0.45 في 10 أس 10 جول. فوالا غرام واحد شحال كيعطي كم يحرر غرام. هنا هاد العلاقات هادو خصكم تعرفوهم، هاد العلاقات، لان في غالب الاحيان كيعطونا الكتل، كنخدمو بالكتل ماشي بالدقائق. يعني كيقول لك 2 غرام 3 غرام يعني كتله ام خصنا نجبدو منها العدد ديال النواه. انطلاقا من الكتله الموليه، الكتله الموليه هي عدد المولات نضرب في ثابتات افوكادرو وكنلقاو عدد الدقائق او عدد النوايا ولا النواه اللي عندنا بها الغرام. اذا حتى لهنا كيمكن نكتفي بهاد المجموعه ديال التمارين اللي درت في هاد الشابيتر، ولكن بغيت نعطيكم واحد النصيحه جد مهمه خذوا بها. من احسن هاد التمارين اللي درنا يعني في هاد الشابيتر ديال الكتله الطاقه، تعاودوهم كاملين هذوك اللي يعني تعاودوا، ولكن كيفاش تعاودوا؟ تيليشارجيو، نزلوا داك الرابط يعني ديال التمارين حطوه قدامك، خدموا مزيان بتمعن ورجع عاد لي فيديو وبدا تشوف هذا اللي درتو، هذا ما درتوش، هذا غلط فيه الاستاذ ربما. الاستاذ راه عنده